السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم دونات في الفران كيجيو لذاذين وكيحماقوا عليهم الوليدات. غنحتاج جوج حبات ديال البيض، قبيصه ديال الملح وقطرات من الفانيليا، جوج معالق كبار ديال السكر السنيده. غنخلط الكل جيدا ونضيف لهم كاس ديال الحليب يكون دافي، ملعقة كبيرة ديال الخميره الفورية. غنخلط الكل جيدا ونضيف لهم نصف كيلو ديال دقيق الفرص 500 غرام. غنعجن العجين كيكون كيتلصق في الايد. من بعد غادي نضيف لهم معلقه ديال الزبدة بدرجة حرارة المطبخ، ندخل هذيك الزبدة في العجين كله ونغطيه ونخليه حتى يضاعف الحجم ديالو. من بعد ما يخمر العجين كنبسطوه في سطح العمل اللي déjà رشيتو بالدقيق، كنقطعو تقطع ديال ال beignet بالسمك ديالو ما يكونش غليظ وما يكونش رقيق. من بعد كنستفهم في الصفيحه اللي غندخلها الفرن اللي déjà فرشتها بورق الزبدة، كندخلهم الفران اللي déjà سخنته وطفيتو غير باش يخمر ليا ال beignet دغيا. غندهنو بالزبده قبل ما يطيب، ومن بعد ما يطيب كيف ما كتشوفوا معايا غنزينو بالشوكولا السوداء. وهنا عندي glaçage miroir اللي كان déjà بقى ليا من la tarte اللي déjà شاركتها معكم. كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي صراحة لذيذ زين، كيبقى اختياري، كيجي لذيذ وكيجي ناجح وكيعجب الوليدات بزاف. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش من les likes ديالكم. والى.